في فرق بين إنك تحملي مسدس وبين إنك تقدري تقتلي، صح؟ أنت بتقدري إنك تكرهي الناس، بس ما بتقدري إنك تقتلي أي حدا. أنت لسه بدك أدلة؟ أنا قتلت شركائك الأشرار اللي مثلك، ولا تنسي أنا كمان دمرت كل عالمك الشرير. ولسه أنت في عندك شك؟ مشان أنا أنتقم لموت أهيل فيني اختار أي مسدس كان وقوص أي حدا.